Bonjour واضح. كثير اشياء تكون مرادفة لشخصيتي. هلا بقول لك يمكن fighter، هلا بهالايام دائما maman، actrice، amie، comme ça, je sais pas, j'essaie de me retrouver encore plus مع الوقت ومع العمر ومع التجارب. يعني تكون ام هذا شيء كثير اساسي. خلق صغير شعور الامومة وكبر مع اولادي، مع ابني وبنتي. في تضحية، في اهتمام، في مسؤولية كثير كبيرة، وفي كثير حب، حب يعني حب الام اللي هو ما له نهاية وما له ثمن. كنت خايفة مرعوبه طبعا. اول مشهد بتذكر، اول مشهد عملته كنت عم برجف، يعني مش قادرة احكي، مش قادرة اتحرك، وعم جرب مثل قدامهم انه انا I'm okay، ما عندي شيء، بس انا كنت مرعوبه. واول فترة كمان بمصر ما كنت افهم كثير الحكي المصري كله، اكيد بفهم مصري بس وقتها يحكوا بسرعة ما افهم وين عم بيقولوا، يعني كنت كثير استحي كمان. الدافع رح يكون يمكن دافع غريب اذا بتسمعوه، يمكن كان عم بالي اكسر بشخصيتي شوي ال timidité، انه اكون مستحيه. كان على بالي جرب عالم ما بحياتي رح جربه اذا ما كنت ممثل، فوت بكذا caractère. هيدا الشيء ما كنت ابدا ابدا رح اقدر اعيشه اذا كنت بشتغل غير شيء. بكره ال monotonie، يعني ما بحب اشتغل شيء هو ذاته او بذات الطريقة كل يوم، مثلا من 8 لل 5. بحب شوي كون حره. عدم الخوف، تقولي بدك اياه، تعملي بدك اياه، تكوني عارفه شو بدك وبتعرفي تطوري من شخصيتك. عجبني السؤال، حلوة هالجملة. لبنان كبرتني بطريقة ومصر كبرتني بطريقة ثانية، بس بيكملوا بعض. كنت بحاجة يمكن لأكبر بمصر بشغلي بهالطريقة تكون أنا اليوم نور اللي قاعدة قدامك عم بحكي، وكان لازم أكبر بلبنان أول فترة تكون عندي ال bagage وعندي الأساس تأعرف اشتغل وكون منطلقة وعندي ثقة بحالي و fighter. بشكر كل حدا بيحبني، بشكر كل حدا بيدعمني، وبقول كمان انه الله راضي يكون في اشياء اكثر، لانه الانسان ما بيوقف عند.